السلام عليكم. في هاد الابيزود هادي غنكمل الكور، نكمل لابارتي ديال لاشونتيوناج، وهادي لابارتي الاخرى في لا ديستريبيسيون دو لا موين. بقات لا ديستريبيسيون دو لا فريكونس اي دو لا فاريونس، وغنساليو من لابارتي ديال لاشونتيوناج. غتبقى ديك الساعه ليستيماسيون. دونك في الابيزود الاولى كنت شرحت الكاد الاول ملي كتكون لي كارتيب كوني، يعني لي كارتيب ديال البوبولاسيون كاينين في لي دوني، ما كنتسوقوش الان واش سوبيريور 30 ولا انفيريور 30. اون فوا كتلقاو لي كارتيب كوني اوتوماتيكمون تخدموا بلا لوا نورمال. كنت شرحت كيفاش كتجيب في ليبيزود الثانيه من واحد لابليكاسيون ديال تي، شرحت كيفاش كتجيب لا فالور ديال تي كيف من لا طابل لوا نورمال، وكيفاش نديرو لونكادرمون دو لا موين. فهاد ليبيزود هادي نديرو الدوزيام كا هو الاخر في لا ديسكريبسيون دو لا موين، اللي هو ملي كتكون لي كارتيب دو لا بوبولاسيون انكوني. ملي كتكون لي كارتيب دو لا بوبولاسيون انكوني كاينين دو كا. الكا الاول ملي كنشوفو لا طاي ديال لاشونتيون واش انفيريور ولا سوبيريور. الا كانت لا طاي ديال لاشونتيون ان سوبيريور و ايكال 30 اوتوماتيكمون تخدمو بلا لوا نورمال. ولكن في لونكادرمون ما غنخدموش بلي كارتيب سو راسين دو ان، غنخدمو ب اس. شنو هي اس؟ هي لا غنخدمو ب اس اوتوماتيكمون. لا اس هي لي كارتيب كوريجي، و اس او كاري هي لا فاريونس كوريجي. علاش غنخدمو ب اس؟ حيت ديجا لي كارتيب راه انكوني، غنخدمو ب اس و تتبقى لا فالور دو تيران نفسها غا هي اس عندها علاقه ديالها. اس كتساوي كنبداو بلا فاريونس اس او كاري. شنو كتساوي؟ هي لي كارتيب دو لا فاريونس دو ليشونتيون fois n sur n moins 1. n هي لا طاي ديال لاشونتيون sur لا طاي ديال لاشونتيون moins 1. هاد n sur n moins 1 كيتسمى فاكتور دو كوريكسيون. هادي هي الفورمول الاولى. الا كانوا عاطيكم دي دوني عاليين، الا كانوا عاطيكم دي دوني ستاتيستيك ولا ديستريبيسيون ستاتيستيك، اوتوماتيكمون غات اس او كاري غتولي تساوي هي لا سوم دو اكس اي او كاري. غيكون ديجا عطيلكم البروف موان ان لا طاي ديال لاشونتيون فوا لا موين اكس بار او كاري سور لا طاي ديال لاشونتيون موان زان. هادي اللي كانت عندكم ديستريبيسيون ستاتيستيك. ديستريبيسيون ستاتيستيك كاين اللي غيقراها فهنا اخ. المهم ما عاوتانيش نعاود كيفاش كتجيب التي. اللي بغى يعرف كيفاش كنخدمو بلا لوا نورمال، كيفاش كتجبد لا فالور لا بارتي دو لا طابل لوا نورمال، ارجع ليبيزود الاولى والثانيه. غندوز دابا للكا كتكون ان انفيريور ا 30 اوتوماتيكمون غنخدمو بلا لوا ستودنت. هاد لا لوا ستودنت فاش كيتختلف ما بين لا لوا نورمال لوا ستودنت؟ غير فهاد لا فالور دو تي. كل واحد عنده سا ميثود باش كتجبد هاد لا فالور دو تي. لونكادرمون كيكون هاد الشكل. البروبابيليتي ديال ام لا موين موان تي فوا اس حتى هي راه كنخدمو ب اس سو راسين دو ان، حيت راه ديجا لا موين لا لي كارتيب راه انكوني ما عندناش، يعني خصنا نحسبو لي كارتيب كوريجي اصغر من لا موين اكس بار. اوتوماتيكمون ام بلس تي فوا اس سور راسين دو ان اكبر من لا موين est égal 1 moins alpha. صافي الو نورمال كيساوي 1 moins alpha كيساوي اوتوماتيكمون او سي دو بي دو تي موان 1. هنا في لا لوا ستودنت ما كيساويش دو بي دو تي موان 1، كيساوي غير 1 moins alpha، كيساوي داك الانترفال اللي غنخدمو عليه. حتى هنا نسيتها، كيساوي داك الانترفال داك الريسك اللي غنخدمو عليه. التي كيفاش كتجبد؟
عندنا نو كتساوي لينا لا طاي ديال ليشانتيون موان زان. كنلقاو نو، ملي كنلقاو نو خصنا نلقاو الفا. ملي غنجبدو الفا هي ام موا الفا كتساوي الريسك اللي غنخدمو فيه. غنخرجو الفا كتساوي ام موا الريسك اللي غنخدمو فيه. كنمشيو لا طاب ديال لا لوا ستودنت. من هنا كنديرو لا فالور ديال الفا اللي خرجت لينا، وهنا كنديرو لا فالور ديال نو اللي خرجت لينا. كنديرو اسقاط هذيك لا فالور اللي خرجت لنا، راه هي لا فالور اللي غنعوضوها هنا، وكنحسبو كنلقاو لونكادرمون. هذا ما كان بالنسبه للو ستودنت. في لا فيديو الجاي غنحاول نشرح ديستريبيسيون دو لا فريكونس، وغندير ولا من الفيديو الجاي غندير واحد لابليكاسيون اللي غنطبق في هادشي اللي قلت بالنسبه للوا ستودنت، ومورا غنشرح لا ديستريبيسيون دو لا فريكونس، وغندير واحد لابليكاسيون تطبيقيه عليه، وغندوز للديسكريبسيون دو لا فاريونس. اللي فهم يدير جيم، اللي ما فهمش يخلي لي كومونتير. غنخلي النيم ديالي في الديسكريبسيون ديال هذا الفيديو. اللي ما فهمش يخلي لي الكاستيون ديالو في كومونتير، وما تنساوناش بالدعاء وفي امان الله.